أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الزلزال مدنية سورة الزلزال مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم إذا إذا زلزلت زلزلت الأرض الأرض زلزالها زلزالها إذا زلزلت الأرض إذا زلزلت الأرض زلزالها زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 وقال وقال الإنسان الإنسان وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها يومئذ يومئذ تحدث تحدث أخبارها أخبارها بأن بأن ربك ربك أوحى لها أوحى لها पहले हा बारीक है फिर आगे मोटा औहा लहा أوحى لها औहा लहा أوحى لها يومئذ يومئذ يصدر الناس يصدر الناس يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا أشتاتا ليروا ليروا أعمالهم أعمالهم فمن فمن يعمل يعمل مثقال مثقال ذرة ذرة خيرا خيرا يره يره فمن يعمل ومن يعمل مثقال ذرة مثقال ذرة خيرا يره خيرا يره ومن ومن يعمل يعمل مثقال مثقال ذرة ذرة شرا شرا يره يره ومن ومن يعمل يعمل مثقال ذرة مثقال مثقال सा है सा مثقال مثقال ذرة ذرة شرا يره شرا يره तो नाज़रीन आज के सबक में हमने सूरत अल ज़िलज़ाल की मशक़ की है। इंशाअल्लाह अगले सबक के लिए कल हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।